بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في الحلقة السادسة من سلسلة الوعي البيئي. اليوم رح نتناول مفهوم بصمة القدم البيئية أو ما يسمى ب Ecological Footprint. في المقدمة لابد من أن نوضح خلفية هذا المفهوم، وهو أنه كل كائن إنساني يستهلك موارد من البيئة. بالنسبة للإنسان، كل ما ازداد التقدم التكنولوجي للإنسان يزداد هذا الاستهلاك، بما في ضمنه استهلاك الطاقة والمصادر الطبيعية، لأنه الناس طبعا طورت الحياة ورح تستعمل هذه الموارد لإنجاز الأعمال وقضاء الحاجات الحياتية. لكن في نفس الوقت هذا رح يشكل ضغط على الأجهزة البيئية الطبيعية اللي لازم تستوعب وتعالج النفايات والتلوث الناتج عن هذا الاستخدام. فبصمة القدم البيئية مثل ما تشوفون بالشكل هو مصطلح يوصف تأثير الإنسان على الجهاز البيئي الطبيعي، وهذا عادة ينقاس بالمساحة الطبيعية المطلوبة لتوفير الاحتياجات واستيعاب النفايات كما يوضح الشكل، حتى نشوف أنه هناك عدة أنواع من الاستعمال الإنساني، مثلا مصائد السمك، الحقول، الغابات، الأراضي، ونشوف بالمقابل حاجتها، يعني خلينا نقول نتائج هذا الاستخدام والمساحات اللي مطلوبة من هذا الاستخدام. طبعا مفهوم بصمة القدم الإيكولوجي لازم ما يخلط مع مفهوم بصمة القدم الكربوني الذي يمثل إجمالي الغازات الدفيئة الناتجة عن الانبعاثات الصناعية أو الخدمية مثل ما نشوف بالشكل، والمطلوب أنه نقيس هذا الانبعاث حتى نقدر نحد من الآثار السلبية لها. فبالنسبة لبصمة القدم البيئية، ابتكرت في أوائل التسعينات من قبل عالم البيئة الكندي ويليام رايس، وأيضا المخطط الإقليمي السويسري ماتياس فاغرنغال في جامعة كولومبيا البريطانية في كندا. طبعا بعد اكتشاف هذا المفهوم تم تطبيقه، ونشوف هنا ما هي النتائج عن هذه القياسات. النتيجة الأولى أن الموارد المطلوبة تأمين مستوى معيشة مثل اللي يتمتع به الأمريكي أو الكندي لكل سكان العالم يتطلب أنه نحتاج مساحة 3 مرات بقد الكرة الأرضية اللي نعيش فيها. النتيجة الثانية أن البصمة البيئية الولايات المتحدة أكثر من مساحتها ب20%، مساحة الأرض. أنه في بعض البلدان مثل الولايات المتحدة مساحة البصمة البيئية أكبر من مساحة البلاد نفسها، لأن هذه البلاد معتمدة اعتماد كامل على الواردات وغير مستخدمة استخدام صحيح للمصادر الطبيعية أو قدرتها على امتصاص النفايات. أيضا بيّنت أنه التحليلات أن طريقة الحياة الغربية الحالية هي غير مستديمة، هي تعتمد على استهلاك الموارد بدون تخطيط مناسب للأجيال القادمة. إن عملية الاستهلاك المتزايد للموارد المتجددة راح تؤدي إلى استهلاكها بمعدل أكثر من معدل تجديدها، وهذا معناها أنه حتى الموارد اللي معتبرها متجددة راح تكون بيك حالة قابلة للانتهاء. طبعا نتيجة تحليل نشوف هنا صورة تبين مقارنة بين بصمة القدم البيئية لعدة بلدان في العالم. نشوف انه 3 بلدان عربية تتصدر القائمة، قطر والكويت والامارات المتحدة. طبعا لأن هذه البلدان تعتمد بالدرجة الأساسية على الاستيراد، وأيضا مساحة تلك البلدان هي قليلة مقارنة مع مساحة البلدان الأخرى.
في نهاية هذا الدرس شكرا لمتابعتكم، نأمل تلتقي بكم في دروس أخرى. مع الشكر.